هذه الحلقة برعاية لينجو اي ان تي، تطبيقك الذكي لتنظيم وتتبع برامج التدريب والتعليم بالمصانع لرفع كفاءة العاملين وتطوير مهاراتهم الفنية بأعلى احترافية. صباح الخير عليكم، معكم كريم بشير. يوم جديد ومحتاجين نتعلم حاجة جديدة في الصيانة. عشان كده معانا خبير النهاردة من الناس المعدودين في عالم الصيانة. معانا المهندس أحمد جمال، هيساعدنا ويشرفنا ويعلمنا. باشمهندس أحمد، أخبار حضرتك إيه يا فندم؟ اخبار حضرتك ايه يا باشمهندس؟ ازي حضرتك؟ الحمد لله زي الفل، ربنا يحفظ حضرتك. النهاردة إحنا هنتكلم عن موضوع إيه؟ احنا النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع انواع الصيانات في قطاع التصنيع. تمام، اتفضل يا هندسة، متشوقين جدا نسمع منك. تمام. السلام عليكم. اخباركم ايه يا باشمهندسين؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم احمد جمال، رئيس قسم الصيانه الاداره الهندسيه مصنع جوينا. ان شاء الله هنتكلم النهارده على الانواع الصيانات في قطاع التصنيع. طبعا في انواع كتير جدا للصيانات، اشهرهم هو الصيانه الوقائيه والصيانه التنبؤيه والصيانه التصحيحيه. طبعا كل واحده ليها ميزه وعيوب، بس طبعا بترتبوا من الاولويه كده ان الصيانه التنبؤيه دي هي رقم واحد، او احسن حاجه موجوده في سيستم الصيانات هي الصيانات التنبؤيه. وبعد كده بيجي بعديها الصيانات الوقائيه، وطبعا اقلهم اقلهم هي الصيانات التصحيحيه. خلينا نبدا الاول كده بالصيانه التصحيحيه. الصيانه التصحيحيه هي ان انا اعمل فاير فايتنج للاعطال. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لما يحصل عطل بروح احل العطل. بحل العطل بس من غير ما اعمل اي حاجه تانيه. آه، طبعا دوت بيسبب ايه؟ بيسبب طبعا ان هو بيحصل ديبريشيشن طبعا للاسيت او المعده اللي عندي. اه بوفر في قطع الغيار، بس بوفر في قطع الغيار على حساب الاصل او المعده دي صيانه تصحيحيه. الصيانه الليفل الاعلى شويه اللي هي الصيانه الوقائيه. الصيانه الوقائيه ديت بتعتمد ان انا عندي ليست اوف سبير بارتس، يعني لسته محدده من قطع الغيار. بغيرها باوقات معينه، بشكل معين بطريقه معينه. خلينا ناخد مثال كده على الصيانه الوقائيه. زي مثلا صيانه العربيه. انا بيجي لي لما اجي اشتري عربيه جديده مثلا، بيجي لي مانوال بيقول لي ان انا اغير زيت وفلاتر مثلا عند 10000 كيلو. بغير تير فرامل عند ال 20000 مثلا. فدي كلها اسمها صيانه وقائيه، فانا بشتغل تايم بيزد، يعني على حسب الوقت التشغيلي او الرننج اور بتاع المعده، آه، بدون النظر لحاله الحاجه اللي انا بغيرها دي ايه. يعني الزيت دوت مثلا انا بيجي عند 10000 كيلو بغيره من غير ما ابص اصلا على حاله الزيت هي ايه. دي الصيانه الوقائيه. بالنسبه بقى للصيانه التنبؤيه، فالصيانه التنبؤيه دي بتعتمد ان انا بخش على المكنه، بعمل المكنه او العربيه، بعمل اسسمنت عليها. واشوف ايه اللي بيقوله لي الصيانه الوقائيه. الصيانه الوقائيه مثلا بتقول لي هتغير الزيت بتاع العربيه دوت عند 10000 كيلو متر. فانا باجي عند ال 10000 كيلو متر ديت، باخد عينه مثلا من الزيت اللي انا المفروض اغيره، علشان هو بيحصل له مثلا آه، آه، خواصه بتتغير مثلا كيميائيا بالحراره والكلام ده كله. فانا باخد منه عينه واعمل عليها اناليسيس، واشوف الزيت دوت هل فعلا ان انا محتاج اغيره دلوقتي واخسر ثمن الزيت كله، ولا ان انا ممكن الزيت دوت لسه ما وصلش للديفكت رينج بتاعه، الديفكت اكتر صوره الزيت فيها تضرر، فاقدر استخدم الزيت ده تاني، او اقدر بدل ما اغيره عند 10000 مثلا اغيره عند 12 او 13000. طبعا الطريقه دي بتفيد في ايه؟ بتفيد ان انا هقدر اخد اقصى استفاده من قطع الغيار او الوير بارتس اللي عندي. آه، عيوب الطريقه دي ايه؟ عيوب إن الطريقه دي انها بتحتاج سبيشال تولز وسبيشال سكيلز وريكويرمنت معينه علشان يكون عندي اناليسيس دقيقه عن الحاجه اللي انا هكشف عليها، بحيث الاناليسيس دي تكون دقيقه بحيث ما تسببليش ضرر اكتر من نفعها. ده بالنسبه للصيانه التنبؤيه. طبعا في شركات كتير جدا بتستخدم موضوع الران تو فيل او الصيانه التصحيحيه. ان انا عايز اوفر في قطع الغيار زي ما قلنا قبل كده. قطع الغيار دي لما اوفر فيها، فانا بالنسبه لي الاوبكس او البادجت اللي انا بعملها كل سنه، فانا بطلع للمانجمنت ما بجيبش بدون قطع غيار كتير. فانا ببقى قدامي التوب مانجمنت ان انا ييرلي ان انا بحافظ على 8 قطع غيار او بقلل فيه 8 قطع غيار. بس طبعا قدام كده ان انا بيبقى عندي فيه داون تايم كبير جدا.
غير الداون تايم دوت بيحصل ديبريشيشن للمعده نفسها. المعده نفسها بتتهالك. خلينا مثلا برضو ناخد نفس الاكزامبل على العربيه. انا لو جيت الزيت اللي هو ال 10000 دوت ما غيرتوش ولا عند 10 ولا 20 ولا 30، ما غيرتوش غير لما العربيه وقفت خالص ولمبه التشيك انجن نورت مثلا، فهاجي هروح اتشيك على العربيه الاقي ان الزيت خلاص خواصه كلها باظت. فده هيسبب لي ان انا مثلا ممكن اخش في حاجه اكبر، ان انا اغير الموتور او اعمل عمره او اوفرولينج. فكده انا وفرت ثمن الزيت دوت مثلا سي اللي هو 1000 جنيه، بس اتسببت قدامها ان انا قللت من العمر الافتراضي للمكنه بتاعتي او موتور العربيه. ده بالنسبه للصيانه التصحيحيه. لو مشينا بقى الناحيه التانيه ناحيه الصيانه الوقائيه، هتيجي تبص تشوف ايه العيوب بتاعتها وايه المميزات بتاعتها. المميزات بتاعتها ان هي طبعا بتخلي المكنه اللي عندي ديورابل، افيلابل في الوقت اللي انا محتاجه. بس قصاد كده ان انا بمشي بجدول ثابت لتغيير قطع الغيار. آه، بغض النظر عن ان قطع الغيار دي بتكون سليمه او مش سليمه. يعني زي ما قلنا برضو مثال العربيه، انا بروح اغير الزيت والفلاتر مثلا عند 10000 كيلو. فبشيل الزيت برميه. في معظم الاحوال لو كانت العربيه الحاله بتاعتها كويسه بيكون الزيت دوت لسه محتفظ شويه بالخصائص بتاعته. نفس الكلام في الفلتر في التيل الكلام ده كله. طبعا انا بعمل الكلام ده كله علشان افويد ان انا يحصل لي دامج اكبر في المعده. يعني مثلا انا بغير التيل دوت بيكون التيل لسه فيه مثلا مساحه ان هو يشتغل، بس انا بغيره علشان ما يبوظليش الطرابير اللي هي بثمن اكبر كتير قوي من التيل. الصيانه بقى اللي هي احسن البيست سيناريو او البيست كيس سيناريو، هي طبعا الصيانه التنبؤيه. والله انا هروح عند الصيانه بتاعت المكنه، هروح اتشيك على المكنه. لو في زيت مثلا بغيره، فانا اشوف ايه الزيت دوت، ببدا اعمل له الاناليسيس بتاعته. بشتغل كونديشن بيزد. يعني ايه كونديشن بيزد؟ يعني ببدا اشوف ايه الحاجه اللي انا هغيرها قدامي، وهي في انهي نقطه بالظبط في الفيلير كيرف بتاعها. واشوف هغيرها امتى بحيث ان انا استفاد اقصى استفاده من قطعه الغيار ديت. زي مثلا بيرنج، لو بلي رمان بلي، البلي دوت برضو ليه فيلير كيرف. فانا لو البليه دي بيوصل لها الليبريكيشن بتاعها، بتتعامل في الظروف بتاعتها، مختارها سيلكشن صح، راكبه في المكان الصح، بيحصل لها كلينيك ولابريكيشن على طول، فانا البليه دي هتعيش معايا اللايف تايم بتاعها واكتر بزياده شويه. لكن لو ظروف التشغيل مختلفه او فيها مشكله او يعني في سيلكشن غلط من الاول، فده طبعا هيؤدي ان البليه دي تبوظ قبل ميعادها، وانا كده هخسر البليه وممكن برضو تسبب لي مشاكل تانية في المعده. ده كده باختصار الجزء بتاع الصيانه. طيب حابين نسال حضرتك سؤال تاني في طريقه اللي هي تي بي ام توتال بريفنتيف مينتنس. هل دي تعتبر حاجه برضو غير الصيانات انواع الصيانات اللي حضرتك قلت عليهم؟ تمام. التي بي ام دوت طبعا ده تكنيك او اسلوب محترم جدا وكويس جدا. هو مين اللي بيعتمد على الاوبريتور مع تيم الصيانه. يعني ايه مثلا؟ يعني العربيه بتاعتي مثلا، انا بهتم بالعربيه بتاعتي، بشوف لو في مثلا مشكله في الكاوتش. آه، انا ببص مثلا على الزيت بعد ما اتغير. بتشيك على المايه بتاعتي على طول. فدي كل دي كلها ده من ضمن الاسلوب بتاع التي بي ام. هو ايه اسلوب التي بي ام دوت؟ ان هو بيعتمد حاجه اسمها سي اي ال، كلين انسبكشن لابريكيشن. فانا باجي على المعده بتاعتي كل يوم او على حسب السكادولينج، كل يوم او كل اسبوع او كل شهر، بعمل لها كليننج وبعمل انسبكشن لو في اي صوت غريب، لو في حاجه بيحصل فيها فايبريشن، في اي حاجه اب نورمال. بما اني انا اللي قاعد على طول قدام المعده او انا اللي بشغل المعده على طول، فانا حاسس بكل حاجه فيها. يعني وقت ما اسمع المعده بتصرخ، فيها صوت عالي، في صوت فايبريشن، في حاجه درجه حراره عاليه، فانا بعتمد ان المعده كده بتديني تنبيه في الاول. فهو ده السي اي ال، كليننج انسبكشن لابريكيشن. وطبعا يعني بروح في الاخر لتيم الصيانه، اللي هو اللي هو في حالتنا هنا مثلا هيكون توكيل العربيه، علشان يعمل لي بقى حاجه مور ادفانسد. يعني بمعنى ايه؟ لو في حاجه صغيره مثلا في العربيه تستدعي ان انا اقدر اعملها بنفسي، بظبط مثلا هواء، بتشيك على الميه، بعمل الكلام ده كله، فانا بقدر انترفنشن واعمل الكلام ده بنفسي. بخلي التوكيل او تيم الصيانه للحاجات اللي هي
الكبيره اللي هي محتاجه سكيل او محتاجه تكنيكاليتيز عاليه، ان هم يقدروا هم اللي يعملوها في التوكيل او تيم الصيانه هو اللي يعملها. فبالتالي التي بي ام، اسلوب التي بي ام ده اسلوب ممتاز جدا ومهم جدا ان هو يطبق في كل المصانع، علشان نبدا نعلى بالبرفورمانس بتاع المكنه، ونديكيت التيم بتاع الصيانه ان هو يبقى مسؤول عن الاجزاء الكبيره في المكنه، ما يضيعش وقته في الحاجات الصغيره، الترابل شوتنج الصغير اللي ملوش لازمه. شكرا ليك يا باشمهندس احمد، حضرتك ساعدتنا وعلمتنا حاجات كتير جدا النهارده. صباح الخير يا باشمهندس احمد. صباح الخير يا صيانه.